أضيف إلى الشاعر الشهيد رحيم المالكي. شحرك يا جقار اللي تطفي نار عليك، ويا عين اللي توفوا بيها ابجيلك. شحرك يا جقار اللي تطفي نار عليك، ويا عين اللي توفوا بيها ابجيلك. رحيم وانا اعمى وقلبي مو قد صار، وما املك هذا من يوم ترحيلك. وشكتب يا قصيدة وفكرة احسه بعيد، من نذكر هواجس لو مواويلك. وكل صفنة اللي تجيني واختلي ويروح، اسأل روحي يا تابوت يشيلك. كل صفنة اللي تجيني واختلي ويروح، اسأل روحي يا تابوت يشيلك. وانت الشعر يمك يجي بتالي الليل، والطرقة ويرد يتوسل تخيلك. انت الشعر يمك يجي بتالي الليل، والطردة ويرد يتوسل تخيلك. ولو ندري الشعر ما يحمل يكتبون، شاعفنا وابد من نفكر نكمل. لو ندري الشعر ما يحمل يكتبون، شاعفنا وابد من نفكر نكمل. بس هم عدنا حلها وهسه خدنا وياك، لان فرقتك صعبة واحنا ما نحمل. ورحيم ادري الغني اشتاقيت، وادري البارق اشتاقيت، واللي يشتاق لابد بيدر بيوصل. بس انت اشتياقك ما حد مسويه، ويا مشتاق قل المقبرة عنه، وما ادري الموت رادك. انت ردت الموت ليه هسه انت سائل بالامر دخنه؟ بس اعتقد ربك من اخذ الاثنين خيرهم وقالوا غيره ما ردنا، واختاروك ثالث بالجنان هناك، والمثلك رحيم الباري يحتضنه. واختاروك ثالث بالجنان هناك، والمثلك رحيم الباري يحتضنه. الهندسة الصوتية والتوزيع حسين المالكي. أداء وكلمات في أنامل الشاعر مسلم العسكري.